شباب، اي واحد عنده شكوى على سيف، ام سيف سوت حساب، هذا حسابها طبوا اشكولها على سيف. okay، ما اوصيكم بعد بنات، سيف المندق بيشن طبا على ام سيف، دزوا لها سكرينات وفضحوا فضيحه، ماشي؟ بعد ما اوصيكم. اي ناس كوب فراقك الدنيا ما تسوى، اي ناس كوب فراقك الدنيا ما تسوى، واخذوا هسه اخذك وانسى. تخليني وياك ما قلت ليش تنسيني، لو ادريك تخوني ما قلت حبيني، لو ما كل الناس قالوا راحت ايامي وياك يعني النسيت موتاني سمات من حكيهم دمتي. شباب، انفتح post الاشتراك، اللي يشترك ويانا بالدعم ويصعد حسابه ويصعد ال story مالته ويصعد التفاعل مالته، يرفع الشاشة فوق، يدخل قناة التليجرام وبيها كل التفاصيل. ابو جان اليوم العب لعب، عيون ابو جان اليوم العب لعب، عيون ابو جان اليوم. الاسمر عافنا. ازرق عافني. بقوا بس الشقر، انا اشقر وانت اشقر، بس انت عيونك خضر. يعني شنو قصدك؟ حتى الكلب عيونه خضر. الله. يا ابو مالك عذر، يا خواني يا خوان، ضميته صبري عمر بالاحضان بالاحضان. طبعا ماكو هيج هديه، فد شي مخيف، وشغلها هاي البنية بي. ربي ما بيهم ترى طلعوا ذولا ماستر، انا بالطبع القوي مو سهل قلبه ينكسر.